بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نحمدك حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك. نحمدك يا ربنا حمدا هو حمد الشاكرين، ونشكرك شكرا هو شكر الذاكرين. نحمدك كما وفقتنا وكما هديتنا وكما رزقتنا. نحمدك يا الله ونثني عليك الخير كله، فأنت أهل الثناء وأنت أهل الحمد، لا إله إلا أنت. يا رب عفوك، يا رب عفوك لا تأخذ بزلتنا، واغفر يا رب ذنبا قد جنيناه. يا رب صل وسلم وبارك وأنعم على من بعثته هداية للبشرية ورحمة للإنسانية، فكان للأمانة مؤديا وللرسالة مبلغا. فصل وسلم يا ربي عليه صلاة وسلاما أتمين أكملين إلى يوم الدين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، بارك الله فيكم وبارك في أعماركم وفي أعمالكم وفي ذرياتكم. بارك الله لكم وبارك عليكم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الإخوة في الله، ها نحن في هذه الليلة نقف على ضفاف النهاية، نختم وأسأل الله عز وجل أن يجعل الختام مسكا. نختم في هذه الليلة أياما عمرنا فيها هذا المكان وأرجاءه وما حوله، بل عمرت المنطقة كلها بذكر الله عز وجل. عمرت المنطقة بأهل العلم والدعوة إلى الله تبارك وتعالى. نقف على بوابة الختام ونحن ندعو الله عز وجل أن يختم لنا بخير وأن يجعل عواقب أمورنا إلى خير. أحبتي في الله، محاضرنا في هذه الليلة بين صلاتي المغرب والعشاء هو شيخ أحببناه وسمعنا منه الكثير وانتفعنا به كثيرا، فأسأل الله جل وعلا أن يجري الخير على لسانه وأن يجعله هاديا مهديا. فضيلة الشيخ عبد الواحد ابن رجاء المغربي يحدثنا في هذه الليلة حديثا عن الحبيبة، عن التي امتلأت القلوب بحبها. وما أجمل الحديث وما أعذبه وما أعطره عندما يكون عن أم الحبيبة هو عنوان محاضرة هذه الليلة. وقبل أن يبدأ شيخنا أذكر بأنه بعد صلاة العشاء ستقام محاضرة لفضيلة الشيخ الدكتور علي الشبيلي عن الطموح والهمة العالية. ثم في نهاية المطاف يقال للمحسن أحسنت، وذلك من خلال تكريم المشاركين في مسابقات اللجنة الثقافية، مسابقة الشريط والمسابقة الكبرى ومسابقة السنة النبوية. فعلى بركة الله يبدأ شيخنا في هذه اللحظة المباركة ليعطينا شيئا من مسك الختام. أسأل الله أن يسدده وأن يفتح عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، لا أريد اليوم أحبتي في الله أن أتكلم عن فضل الأم في الكتاب والسنة، فهو معروف لدى الجميع، والأدلة من الكتاب والسنة كثيرة جدا التي تبين فضل الوالدين وفضل الأم بالذات. إني أتحدث إليكم عن أمي الحبيبة، أمي وأمك وأم الكل. أتحدث عن تلك المشاعر والأحاسيس التي عاشها أولئك البارين بأمهاتهم وآبائهم، فنعيش معا تلك الصور والنماذج العليا في البر والعطاء والبذل والسخاء للأم، فنكون مثلهم في كلماتهم وأحاسيسهم وأشعارهم التي قالوها. نعم والله، ولعلنا نرجع الليلة إلى أمهاتنا بقلوب ملؤها الحب والاحترام والتقدير مثل أولئك القوم. سأذكر لكم أولا تلك الرسالة التي هي السبب الرئيسي في هذه المحاضرة، تلك الرسالة الحزينة، تلكم هي رسالة الأم المكلومة في ابنها وفلذة كبدها الذي عقها بعدما كبرت وهي مريضة بالقلب والضغط والسكر. اتصلت علي تلك الأم المسكينة وأنا ذاهب إلى محاضرة في إحدى مدننا الحبيبة. اتصلت علي تلك الأم الحزينة وهي تشكو ولدها وثمرة فؤادها الذي عقها بعدما كبر سنها ورق عظمها، بعدما كانت تتمنى بره وإحسانه، وهي التي من حملت وأرضعت وقامت على شؤونه وخدمته، فهو الآن يعقها. اتصلت علي وهي والله تبكي، فهي أم حنون وأم حبيبة، كيف لا تبكي من قد عقها؟ وليس ذلك فقط أحبتي في الله، بل يؤذيها بالسب والشتم والضرب إن لزم ذلك. فأقول اعلم أيها العاق، يا من تركت أمك تبكي عليك، تبكي أيامها الضائعة وهي قائمة بك، ارجع إلى أمك، برها، الزم رجليها فتم الجنة، وإلا ستكون العاقبة وخيمة. فكم عرفنا من القصص والمآسي لأهل العقوق، والجزاء من جنس العمل. ولست اليوم هنا لأذكر تلك القصص المأساوية التي يندى لها الجبين، لا، إنني سأحدثكم اليوم عن تلك المعاني الجميلة لنماذج البر للأم الحبيبة من رسائل عدة وصلتني على الإيميل. إنها الأم، أمي الحبيبة، إنها الأم الحنون. يقول الذهبي للمضيع في حق الأم، واسمع للكلام النفيس جدا، يقول: يا أيها المضيع لآكد الحقوق، المعتاض من بر الوالدين بالعقوق، الناس لما يجب عليه، الغافل عما بين يديه، بر الوالدين عليك دين، وأنت تتعاطاه باتباع الشين، تطلب الجنة بزعمك وهي تحت أقدام أمك، حملتك في بطنها 9 أشهر كأنها 9 حجج، وكابدت عند الوضع ما يذيب المهج، وأرضعتك من ثديها لبنا، وأطارت لأجلك وسنا، غسلت بيمينها عنك الأذى، وآثرتك على نفسها بالغذاء، وصيرت حجرها لك مهدا، وأنالتك إحسانا ورفدا، فإن أصابك مرض أو شكاية أظهرت من الأسف فوق النهاية، وأطالت الحزن والنحيب، وبذلت مالها للطبيب،
ولو خيرت بين حياتك وموتها لطلبت حياتك بأعلى صوتها. هذا وكم عاملتها بسوء الخلق مرارا، فدعت لك بالتوفيق سرا وجهارا، فلما احتاجت عند الكبر إليك جعلتها من أهون الأشياء عليك، فشبعت وهي جائعة، ورويت وهي قانعة، وقدمت عليها أهلك وأولادك بالإحسان، وقابلت أياديها بالنسيان. صعب لديك أمرها وهو يسير، وطال عليك عمرها وهو قصير، هجرتها وما لها سواك نصير. هذا ومولاك قد نهاك عن التأفف، وعاتبك في حقها بعتاب لطيف، وستعاقب في دنياك بعقوق البنين، وفي أخراك بالبعد عن رب العالمين. يناديك بلسان التوبيخ والتهديد، ذلك بما قدمت يداك، وأن الله ليس بظلام للعبيد. نعم، لأمك حق لو علمت كثيرك يا هذا لديه يسير. فكم ليلة باتت بثقلك تشتكي، لها من جواها أنة وزفير، وفي الوضع لو تدري عليها مشقة، فمن غصص منها الفؤاد يطير. وكم غسلت عنك الأذى بيمينها، وما حجرها إلا لديك سرير، وتفديك مما تشتكيه بنفسها، ومن ثديها شرب لديك نمير. وكم مرة جاعت وأعطتك قوتها حنانا وإشفاقا وأنت صغير، فآها لذي عقل ويتبع الهوى، وآها لأعمى القلب وهو بصير. فدونك فارغب في عميم دعائها، فأنت لما تدعو إليه فقير. نعم، إنها الأم، أمي الحبيبة، إنها الأم، وما أدراك ما الأم. إنها إحساس ظريف، وهمس لطيف، وشعور نازف بدمع جارف. الأم إخواني وأخواتي جمال وإبداع، وخيال وإمتاع، وجوهرة مصونة، ولؤلؤة مكنونة. إي والله إنها اللؤلؤة المكنونة، إنها الكنز المفقود لأصحاب العقوق الذين عقوا آباءهم وأمهاتهم في الحياة، وهي كنز موجود لأهل البر الذين عرفوا قدر الأمهات والآباء، وهم كثير والحمد لله. أمي تبقى أمي الحبيبة الحنونة الرقيقة في حياتها وبعد موتها، لأنها والله هي عطر يفوح شذاه، وأريج يتلألأ في وجود الأب الغالي علينا جميعا الذي ضحى من أجل الأم. أمي الحبيبة دفء وحنان، وجمال وأمان، ومحبة ومودة ورحمة وألفة. هي مدرسة بحد ذاتها، لأنها تحمل قيما ومبادئ، فهي المربية الحقيقية لتلك الأجيال. الأم مدرسة إذا أعددت شعبا طيب الأعراق. الأم روض إن تعهده الحياة، بالري أورق أيما إراق. أمي الحبيبة آية الله ومنته ورحمته لقوم يتفكرون. فمتى نتفكر ونتدبر معنى الأمومة ونقوم ببرها، فهي والله إخواني وأخواتي صفاء القلب ونقاء السريرة وحنان وإحسان، لأنها والله مصدر الهناء ومشرف السعادة. الأم كوكب مضيء بذاته يسمو في صورته وسماته، وهي تلك النفس الزكية الطاهرة التي لا تحمل الغل ولا الحقد ولا البغضاء ولا الضغينة. فهي والله نعم الجليس وخير الأنيس، نعم القرين في دار الغربة، ونعم الحنين في ساعة القربة. لذلك أحبتي في الله،
وجب علينا إكرامها وبرها والقيام بحقوقها خير قيام. قال الشاعر: أوجب الواجبات إكرام أمي، إن أمي أحق بالإكرام، حملتني ثقلا ومن بعد حملي أرضعتني إلى أوان فطام، ورعتني في ظلمة الليل حتى تركت نومها لأجل منامي. أمي قرة عيني وقلبي، لا أعرف يا أمي الحبيبة اليوم كيف أبدأ الحديث عنك، وما الكلمات التي أنتقيها لترتقي إلى مقامك العالي، وما العبارات التي تلامس شفافيتك وصفاء قلبك الطاهر. فهل سيسعفني القلم لأكتب عن أعز إنسان في حياتي؟ إنها أمي الحبيبة، إنها أمي وأمك وأم المؤمنين الصادقين البارين بأمهاتهم. أمي الحبيبة، أمي الغالية، أكتب إليك وأتحدث عنك وكل حب واحترام لك من صدى قلبي الذي نعم وما زال بدفء محبتك لي. كل عام يحتفل الناس بيوم الأم، ولكني أتساءل: هل الأم يكفيها يوم واحد؟ أيكفي الأم الحبيبة يوم واحد؟ أشكرك على ما فعلتيه من أجلي بيوم واحد؟ هذا محال وعبث. كيف أكتفي بزهرة أقدمها لك يا أمي وقد ذبلت ورود عمرك في رعايتي والاهتمام بي؟ كيف أكتفي ببضع كلمات لأعبر بها عن امتناني وأنت التي سطرت كتاب حياتي وكنت لي نعم القدوة وخير دليل يأخذ بيدي نحو طريق الخير والسداد. إخواني وأخواتي، اسمعوا وتأملوا وتدبروا هذه الرسالة من ابن بار بأمه يرسل تلك الرسالة التي هي حب وشوق لأمه الغالية الحبيبة، فهو مشتاق للجنة ببره بأمه. يقول لها ذاك البار: جعلني الله وإياكم من البارين بأمهاتنا وآبائنا. يقول: أمي كيف ألخص فحوى حبي لك في يوم واحد، وأنت التي أهديت ضياء عينيك لأبصر الطريق القويم، وسهرت لأنام وعانيت لأرتاح ومرضت لأتعافى. أم كيف أتناسى دموع عينيك وقسمات وجهك التي كانت تنطق بالجزع والهلع إذا مرضت أو أصابني سقم أو مكروه؟ أماه، ما رأيت أشمل من عينيك تحتويني في لحظات، ولا أطيب من قلبك الذي يستطيع الصمود أمام إلحاحي ودموعي. فأنت أم النبع الرقراق المتدفق الذي لا تنضب مياهه على مر الحقب والأزمان، فكنت ولا تزال الشجرة التي تجود بثمارها بدون ضيق أو ضجر. والدتي، حبيبة قلبي، حسنة أيامي، أميرة مشاعري، ملكة إحساسي، تعجز السطور عن الوفاء بحقك الذي عرفته منذ أن قرأت القرآن الكريم ووعيت سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عندما وصانا بك خير في أكثر من موضع وحديث. أيتها الغالية أم الحبيبة، يا لقلبك الرقيق الذي تحملينه بين جوانحك قلبا شافقا وبتوحيد الله ناطقا وبحب كل من حوله خافقا، قلبا يسع العالم بأكمله. ويا لأخلاقك الرفيعة التي أسقيتني إياها منذ نعومة أظفاري ولا زلت، فأنت مدرستي الأولى
التي نهلت منها حتى ارتويت علما وأدبا، فتبوأت بفضلك الذرى والقمم. أمي الرؤوم، منذ أن أبصرت عيناي الدنيا وأنت أمي تكدحين. تحملت تعب الحمل 9 أشهر وهنا على وهن، ثم قاسيت آلاما وأوجاع الولادة، ولم تتواني لحظة واحدة كي أنعم في ظل حبك بالهناء والسعادة والفرح. انقضت الأيام ولم تكتف بذلك، بل صارت دعواتك ترافقني أينما وحيثما كنت. كبرت، ترعرعت، وروعك لا يزال لا يهدأ حرصا وخوفا منك علي. حبيبتي، أنت أمي، تستحقين الخير كله. أدامك الله منارة تتألق في تعاقب الليل والنهار، فلا حياة لي بدونك ولا عوض لي سواك. أمي، أكتب إليك هذه الرسالة والدموع تجف من عيني، فارحمي قسوة قلبي واعذري جفاء عيني. يا أماه، لو مر خطيت سامحيني ولا تزعلي، الجنة يا أماه تحت أقدامك. آسف. هذه هي الرسالة إخواني، وأقول هذه هي الأم وهي في قيد الحياة. تخيل لو كانت الأم في ظلمة القبور، ماذا تريد أخي الحبيب أن تقدم لها من كلمات ومن دعاء ومن صدقة؟ هل تتذكرها بدعائك؟ هل تتذكرها بإخباتك وصدقتك؟ يا الله على القلوب القاسية التي لا تذكر الأم إلا يوما أو يومين. رحماك ربي رحماك. كيف يكون الكلام عن الأم وهي رهينة القبور؟ لا شك أنكم ستمطرون أوراقكم دموعا مدرارا عندما تتكلمون عن أعز إنسانة وأنبل إنسانة، إنها الأم الحبيبة. اسمع ماذا قال ذاك الشاعر شعرا: يبكي أمه وقد غادرت هذه الحياة، يقول لها: كتبت إليك يا أمي نشيدا في المدى انسرب، أعبر فيه يا أمي عن الدمع الذي انسكب، عن القلب الذي اضطرب، عن الفكر الذي شرد، عن الشوق الذي اتقدا ولم أشعر به أحدا، عن الأحزان في الصدر، عن الأفراح في القبر. فمنذ رحلت يا أمي وحزني من حزني، يطاردني يحاصرني، فتفضح عبرة العين بصمت بعض أشواقي، فأسجد في مدى الصبر، وتسري نعمة الشكر بأعماقي وأوراقي. على الشباك يا أمي وقفت بظل ذكراك، هنا كنا بأكناف الهنا نسمر، بظل الليل إذ أقمر، هنا الأوراق والقلم، هنا التلفاز والحرم، هنا المصحف، هنا الإيمان قد رفرف. ولا تدرين يا أمي ولا أدري متى ألقى محياك، دعوت الله يا أمي ليجمعنا بميعاد، هناك بصحبة الهادي، هناك سينجلي همي ويسعد قلبي الباكي، وحتى ذاك يا أمي لمينا لست أنساك. نعم، إن من بر الأم الحبيبة بعد موتها بالدعاء لها والصدقة عنها وصلة الرحم التي لا توصل إلا لأجلها، فذاك برها. وإن الرجل إخواني وأخواتي يرفع الله درجته يوم القيامة فيقول: أي رب ما هذه منزلتي؟ فيقال: هذا بدعاء ولدك لك. فاللهم ارحم آباءنا، اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم كما ربونا صغارا. أمي الحبيبة، أنت مصدر الحنان والرعاية والعطاء بلا حدود. الأم
هي الإيثار والعطاء والحب الحقيقي الذي يمنح بلا مقابل ويعطى بلا حدود أو منة. هي البلسم الشافي لجروحنا والمخفف لآلامنا، هي إشراقة النور في حياتنا، هي نبع الحنان المتدفق، بل هي الحنان ذاته. إننا أيها الأحبة حين نتحدث عن الأم فإننا لا نغفل حق الأب، ولكننا نتحدث عن قرينته وركيزته التي لا يستطيع الأب أن يسير في تلك الأيام دونها. فالأم لها شأن في استقرار الأسرة وإعمار البيوت، والأب في الغالب يفخر بتلك الأم الحبيبة ويقدرها. أتى رجل يسأل الرسول صلى الله عليه وسلم: من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أبوك. وسلام الله على النبي الكريم عيسى عليه السلام حين قال: وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. أليس من حقنا إخواني وأخواتي أن نسأل من هي الأم؟ تريدون الجواب؟ اسمع للأم حين تجيب عن نفسها. يصور ذلك الشاعر بأنها شعاع الشمس، والتضحيات شعارها، والنصح قولها، وحبها الكبير، وهي المعلمة الأولى، والجنة تحت أقدامها. برها أحبتي يوصل إلى الجنة وإلى رحمة الله ومغفرته ورضوانه. اسمع لها ماذا تقول: أما أنا فشعاع الشمس يعرفني، والحب منطلقي، والخير عنواني، والتضحيات شعاري، والعطاء يدي، والنصح قولي، والإخلاص ميداني. لولاي ما خفقت في القلب عاطفة، ولا تحبب إنسان لإنسان. حبي كبير كبير لا تزعزعه عواصف البغض أو يبلى بنقصان. فلا الحنان سوى ما فاض من كبدي، ولا الرعاية إلا بين أحضاني. قلبي طهور ولا حقد يدنسه، كزنبق أبيض كالثلج ريان. أقابل الشر في صفح ومغفرة، وأصرف السوء في عطف وإحسان. ولست أطمع يوما في مكافأة، ولا جزاء، ولا حمد وشكران. بل من المحبة أحيا، والمحبة بي تحيا، فنحن بهذا الجسم روحان. أنا المعلمة الأولى وصانعة الأجيال، فالجيل يوم الفصل ميزاني. إذا صلحت بنيت المجد في وطني، وإن فسدت تداعى كل بنيان. وليس من أمة إلا وكنت لها رمز الرقي ومغزى كل عمران. أنا التي قيل عنها أنها ملك، وتحت أقدامها جنات رضوان. أنا المحبة في أحلام ظاهرها، أنا الأمومة والأوطان ترعاني. أحبتي في الله، إن الأمة في القرآن والسنة لها شأن عجيب. أطلق الله كلمة الأم في القرآن الكريم على الأصل الطيب والشيء المقدس والشيء العظيم، وهو كذلك في القرآن يدل على رمز التضحية والفداء والطهر والنقاء والحب والحنان. لذلك أحبتي من يتدبر القرآن لفت القرآن نظر الأبناء إلى معاناة الأم من جراء الولادة ومقدماتها وآثارها ونتائجها. فالله وصانا ببر الوالدين، ثم عقب بالحديث عن الأم بقوله: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، وذلك لفضل الأم. وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا
حملته أمه كرها ووضعته كرها. ثم عبر القرآن أحبتي عن مدى حنان الوالدة على أولادها ومدى شفقتها وإشفاقها على أولادها، وذلك في قصة موسى وأمه. قال الله: وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. ثم عبر عن مدى سعادة الوالدة وفرحها بعودة ولدها الغائب من الموت، فقال الله: فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن. أحبتي، والله إن السعادة كل السعادة التي تشعر بها الأم الحبيبة بأولادها حينما يكونون حولها، هذا يعطف عليها وذاك يقدم لها الطعام، والآخر يتفنن في الكلام المعسول طلبا لرضاها، لأنها أمك الحبيبة التي برها يقودك إلى رحمة الله ومغفرته ورضوانه. وقد قضى الله في الكتاب ببر الوالدين، قضى الله ألا تعبدوا غيره حتما، فيا ويح شخص غير خالقه أما، وأوصاكم بالوالدين فبالغوا ببرهما فالأجر في ذاك والرحمة، فكم باذلا من رأفة ولطافة وكم منحا وقت احتياجك من نعمة، وأمك كم باتت بثقلك تشتكي تواصل مما شقها البؤس والغم، وفي الوضع كم قاست وعند ولادها مشقا يذيب الجلد واللحم والعظم، وكم سهرت وجدا عليك جفونها وأكبادها لهفا بجمر الأسى تحمى، وكم غسلت عنك الأذى بيمينها حنوا وإشفاقا وأكثرت الضم، فضيعتها لما أسنت جهالة وضقت بها ضرعا وذوقتها سما، وبت قرير العين ريان ناعما مكبا على اللذات لا تسمع اللوما، وأمك في جوع شديد وغربة تلين لها مما بها الصخرة الصم، تلين لها مما بها الصخرة الصم، أهذا جزاها بعد طول عنائها لأنت لذو جهل وأنت إذا أعمى. بسم الله. أيها الإخوة والأخوات، يتصور البعض بأن دور الأم لا يعدو الرحمة والعطف على الأبناء، وقد أخطأ من ظن ذلك، وهو والله مفهوم خاطئ وتحجيم لدور الأم الناضجة المربية لأبنائها. إن الأم أحبتي دورها عظيم، فهي والله مربية الأجيال وصانعة الأبطال، ولعل القصص في ذلك كثيرة جدا ولا يتسع المقام لذلك. يقول وكيع بن الجراح: قالت أم سفيان الثوري ذاك المحدث الفقيه، قالت لولدها سفيان: اذهب فاطلب العلم حتى أعولك بمغزلي، فإذا كتبت 10 أحاديث فانظر هل تجد في نفسك زيادة فأتبعه، وإلا فلتتبعني. هذه هي أم أمير المؤمنين في الحديث. فأين أمهاتنا اليوم اللاتي يسطرن سعادتهن بمثل ذلك؟ أين المربية؟ أين الأم المربية التي تربي أولادها على القيم والأخلاق وعلى القرآن والسنة؟ ووالله أحبتي، والله أحبتي إني أعرف تلك الأم الحبيبة المربية في مكة المكرمة التي خرجت أولادها
كلهم حفظة لكتاب الله، فنعم بتلك الأم والله. إخواني أخواتي، قدمت الأم المسلمة في التاريخ أروع النماذج في التضحية والفداء والعطاء لأجل العقيدة والدين والقيم والمبادئ العليا. فالخنساء اشتهرت بإيمانها العظيم بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم وجهادها في سبيل الله نصرة للحق، حتى أنها قدمت 4 من أبنائها لأجل الدين. أم عمارة قدمت كذلك أروع التضحية في سبيل الدين نصرة لله ثم نصرة لرسوله صلى الله عليه وسلم. أم أيمن، أمهات المؤمنين، غيرهم كثير يطول الحديث بذكرهم. إننا أيها الأحبة حينما نذكركم بتلك الحقبة من الزمن من النماذج المشرقة لأمهات المؤمنين إنما نرجو الاقتداء بهن. ووالله ثم والله لو أن أمهاتنا اليوم يقتدين بأروع النماذج في التربية والصدق والوفاء والتربية والعطاء لرأيت شبابنا وفتياتنا عباد ليل وقادة جيوش وعلماء ربانيين وقادة مصلحين، ولكانوا والله سبيلا لنصر هذه الأمة. اسمع واسمعوا جميعا لتلك الأشجان في البر لذلك البار بأمه الذي صور بره بكتاب سماه 6 الحبايب. اسمع ماذا يقول في المقدمة الجميلة عن أمه، يقول: والله الذي لا إله غيره إن محبتي لأمي تفوق أي محبة، وعاطفتي نحوها لا تدانيها عاطفة، وذلك بعد الله سبحانه وتعالى. وكثيرا ما أتأمل وجهها وحالة الضعف والهزال التي أصابتها بسبب الشيخوخة وملحقاتها، وأتذكر حين كانت بصحة وعافية فتأخذني الشفقة ويعتريني الحزن والألم، فلا أملك إلا أن أتوجه إلى الله بالدعاء أن يمتعها بالصحة وأن يطيل لنا في عمرها، لأننا نعيش بفضل الله ثم بفضل بركتها ونتمرغ في خيرها. يقول: من أجلها تمنيت لو كنت غنيا فأصنع لها الأعاجيب، ولو أملك عصا سحرية لأعيد إليها صحتها وشبابها، لكنها كلها أحلام تصطدم بالواقع، فأحمد الله عز وجل على ما نحن فيه من الخير والصحة والستر الجميل، ويكفينا والله دعاؤها الذي يخرج من القلب، فهي دائمة الدعاء لنا جميعا لا يفتر لسانها لحظة عن الذكر والتسبيح والتهليل، وأيضا الدعاء للأبناء والأحفاد. إنه الدعاء أحبتي في الله، نعم إنه الدعاء. تضرع إلى الله أخي الحبيب في سجودك وفي دعائك وفي انطراحك بين يديه وقل: رب ارحمهما رب ارحمهما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وأمي حين تلقاني وتدفئني بأحضاني وتدني صدرها الحاني أودع كل أحزاني، لها حبي وإحساني لها روحي وتحناني، أنا بالروح أفديها جليل الحب أعطيها، جميل الود أهديها، لها نفسي وما فيها، تعالى الله باريها عظيم القدر والشان، لك التقدير يا أمي، لك النعمة على الدوم، ببسمتك اكتسى يومي، بسعد وانجلى همي، وفي صحوي وفي نومي دعائي فيه إيماني، منحت الود والحب بذلت الروح والقلب، ركبت المركب الصعب أزلت الغم والكرب، وهبت المنهل العذب يفيض بنور قرآن. نعم إن أمي إخواني وأخواتي والله عندما أدخل عليها في غرفتها دائما القرآن يصدح في تلك الغرفة، وتقول لي: اقرأ علي، وتقرأ علي وأصحح لها، لأنها والله تحب القرآن، فنسأل الله أن يغفر لها وأن يغفر لأبي ويرحمهما كما ربياني صغيرا. أيها الأحبة،
إن من ينظر في السير لأولئك القوم البارين بأمهاتهم وآبائهم يرى والله عجبا عجاب في نماذج في البر للأمهات. لقد طبق السلف أحبتي في الله، لقد طبق السلف رضي الله عنهم أعظم صور البر والإحسان. فذاك أبو هريرة رضي الله تعالى عنه كان إذا دخل البيت قال لأمه: رحمك الله كما ربيتيني صغيرا، فتقول أمه: وأنت رحمك الله كما بررتني كبيرا. وهذا ابن عون أحد التابعين نادته أمه يوما فرفع صوته فندم على هذا الفعل وأعتق رقبتين. وكان ابن سيرين إذا كلم أمه كأنه يتضرع، وإذا دخلت أمه عليه يتغير وجهه برا بها واحتراما وتواضعا لأمه. وذاك الحسن البصري لا يأكل في الصحن الواحد مع أمه يخاف أن تسبق يده إلى شيء وأمه تتمنى هذا الشيء. وذاك حيوة ابن شريح أحد التابعين كان يدرس في المسجد، وكانت تأتيه أمه فتقول له: قم فأعلف الدجاج، فيقوم ويترك التعليم برا بوالدته ولم يعاتبها ولم يقل لها: أنا في درس، أنا في محاضرة، أنا في مجلس ذكر. أما سمعتم إخواني وأخواتي بخبر أويس القرني، هذا الرجل الوحيد الذي زكاه النبي صلى الله عليه وسلم، وهو من التابعين، وحديثه في صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم لصحابته يوما: يأتيكم أويس بن عامر من اليمن، كان به برص فدعا الله فأذهبه، أذهب الله عنه هذا المرض، وهو بأمه بار. يا عمر إذا رأيته فليستغفر لك، فمره يستغفر لك. وفي لفظ آخر عن النبي صلى الله عليه وسلم: لو أقسم على الله لأبره. لماذا أويس حصل على هذه المنزلة؟ قال العلماء: لأنه كان بارا بوالدته. ما نال هذه المنزلة أويس بن عامر، ما نال أنه لو أقسم على الله لأبره إلا ببره بوالدته رحمه الله. قال البخاري رحمه الله في كتابه الأدب: باب من بر والديه أجاب الله دعاءه. وذكر البخاري رحمه الله وروى حديث الثلاثة أصحاب الغار الذين دخلوا في الغار من بني إسرائيل فانطبقت عليهم الصخرة، فكل واحد منهم دعا الله بعمل، فواحد منهم قال: اللهم إني كان لي أبوان شيخان كبيران. كان هذا الرجل له والدين كبيرين، وكان يذهب يأتي بلبن لهم. في يوم من الأيام جاء بلبن وقد نام والداه، فلما وصل إليهما فإذا بهم نائمين. انتظر الرجل قائما عند أبويه حتى استيقظا وشربا من اللبن، وكره أن يشرب أبناؤه من اللبن قبل والديه، فدعا الله وقال: اللهم إن كنت تعلم أني فعلت ذاك برا بوالدي وابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه. فانفرزت الصخرة وخرجوا يمشون. أخي أختي، كم دعاء دعوت الله فلم يستجب لك. لماذا لم يستجب لك؟ لعلك عاق لوالديك، لعلك بخلت على والديك ب100 ريال أو 500 ريال، لعلك رفعت يوم من الأيام صوتك على والديك فلم يستجب الله لك، فتكون بذلك عاق والعياذ بالله. أحبتي في الله، ومن صور البر ذاك ابن المنكدر من التابعين يضع خده على الأرض ويقول لأمه: قومي ضعي قدمك على خدي. فأين هذا من الذي يرفع صوته على أمه؟ أين هذا من الذي يضرب والديه والعياذ بالله؟ وذاك الإمام الذهبي رحمه الله وأحد العلماء الربانيين لم يرحم في طلب العلم برا بأمه، فخرج يقول الإمام الذهبي رحمه الله، وقد ذكر أحد العلماء يقال له قندار:
لم يرحل في طلب العلم برا بأمه، يعني ما خرج من مدينته لأن والدته كانت فيها، فبارك الله له وفي علمه. نعم، وكان بعض التابعين لا يسكن في بيت أمه وهي تحته إجلالا لها، وذلك برا بها. هذا هو قمة البر إخواني وأخواتي. هكذا والله يصنع الأولياء البارين بأمهاتهم. واسمع للبر على لسان ذاك الرجل الذي أرسلت له رسالة فقلت أرسل لي أبياتا برا بأمك، فأرسل لي نثرا وشعرا. اسمعوا ماذا قال. يقول: إلى من وصاني الله بها قائلا وبالوالدين إحسانا، وكذا خليله ومصطفاه صلى الله عليه وسلم في قوله: أمك ثم أمك ثم أمك. لك يا أمي الحبيبة ترجمت مشاعري على الورق شعرا ونثرا، لك أنت يا نبض الجنان ومهد الحنان ونمير العطاء ورمز الوفاء، أبث إليك إحساسي كيف لا، وأنت القلب الوافي والصدر الحاني والظل الوارف، كم تفيأنا ظلالك واحتسينا قراحك، وكم طوقت أياديك البيضاء الرقاب، فأصبحت مدرسة الأجيال ومصنع الأبطال. لقد كتبت لك قلبي في هذه الأبيات عرفانا بالجميل وطلبا للمغفرة من الزلل والتقصير، لأنك بوابة الجنة والطريق الموصل إليها، بل جعلها الرسول صلى الله عليه وسلم عند قدميك. إلزم رجلها فإن الجنة ثم، وأغلق بابه عن العاقين لا يدخل الجنة عاق. فالصفح الصفح والعفو العفو عما بدر مني من التقصير والعقوق والعصيان. يقول: يا منبع الرحمة ويا نبض الإحساس، يا منبع الرحمة ويا نبض الإحساس، ما ظن أبيات القوافي توفيك، حبك جرى في مهجتي مجرى الأنفاس، وذرات جسمي كلها ميتة فيك، رسمك في وجداني وقدرك على الراس، وش عندنا في زحمة العمر نعطيك، لا والذي على مقامك على الناس، روحي ومالي يا من الروح يفديك، يحلى من السكر وأغلى من الماس، يحلى من السكر وأغلى من الماس، الله يتمم بالسعادة لياليك، أم الحبيبة كل ما هب نسناس، أشم أنا في نسمته عطر ياديك، وافزع كما يفزع من الوكر قرناس، وافزع كما يفزع من الوكر قرناس، وافز من أحلى منامي وناديك، ورموش عينك لي على البعد حراس، وقلبك يراعيني وقلبي يراعيك، يا ما سهرتي والمخاليق غطاس، في وسط بحر النوم تدعين واليك، يا رب احفظ مهجتي من أسى الباس، يا واحد ما خاب عبد يرجيك، أرضعتني العزة وأسقيتني الكاس، كاس الوفاء اللي كيف ربعك وأهليك، كنتي ولا زلتي فخر لي ونبراس، يا من على الإيمان قامت مبانيك. إنها الأم أحبتي في الله. أخيرا للبر بالأم أحبتي آثاره الطيبة، وخصوصا بالأم وكذلك الأب. فمن تلك الآثار ما ذكره العلماء، اسمع وتأمل وتدبر، جعلني الله وإياك من البارين بأمهاتنا وآبائنا. أول تلك الآثار الطيبة للبارين صلاح الذرية وبرهم بك، فهو سلف ودين، وكما تكون لوالديك يكون لك أبناؤك. ثانيا طول العمر وسعة الرزق، فعن أنس رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
من أحب أن يبسط له في رزقه وينسى له في أثره فليصل رحمه، رواه البخاري ومسلم. وإن صلة الرحم من أوجب صلة الرحم صلة الأم والأب. ثالثا كسب رضا الله في رضا الوالدين، فكما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي صححه الألباني في صحيح الجامع الصغير: رضا الرب في رضا الوالدين وسخطه في سخطهما. رابعا الطمأنينة وعدم الشعور بالندم إذا ماتت الأم والأب. ترى كثير من العاقين بأمهاتهم لما ماتوا يشعر بالندم بأنه ما بر أمه وأباه. خامسا قبول دعاء الولد البار وتفريج كربته، والدليل على ذلك قصة الثلاثة الذين أواهم المبيت إلى غار التي ذكرناها آنفا. أحبتي، كم من إنسان فقير أغناه الله وأكرمه ورفعه في مراتب العز والكرامة بسبب بره بوالديه ودعاؤهما له. كم من إنسان أحبتي مريض دعا له والداه فشفاه الله من المرض. ومن الآثار الذكر الحسن عند الناس والثناء البار والدعاء له، فيقولون: هذا فلان ابن فلان البار بوالديه. ووالله إنه لشرف لك أخي الحبيب في الدنيا والآخرة أن تبر أمك وأباك. أحبتي، إخواني وأخواتي، لا نرجع الليلة إلى بيوتنا إلا وقد عبر كل واحد منا بكلمات يهديها لأمه عرفانا ووفاء وبرا بأمه، فهذا أقل ما يقدمه البار بأمه. أحدهم أرسل لي هذه الرسالة تعبيرا ووفاء لأمه الحبيبة، فقال عنها: واسمعوا لذلك الشاعر اللبيب الذي أرسل لي نثرا وشعرا أيضا، فقال: الأم نهر من العطاء فياض وسلسبيل من الأخلاق دفاق، الأم بسمة تحمل معنى الحب الأصيل ونظرة بها معاني الحنان الصحيح، إنها أعطية الله لنا على ضفاف نهرها المعطاء ترسو مراكب حبنا، ومن نور قلبها نقتبس نور دربنا، كم لها من إشفاقة تطفئ نار همومنا وتوقد عزائمنا وهممنا. أماه أتيتك أطأطئ رأسي خجلا من تقصيري وأتوارى حياء منك لسوء تدبيري، كيف وأنت من حلم على سفاهاتي وغض الطرف عن حماقاتي، أنظر إليك لأقرأ في معالم وجهك المشرق كل معاني الخير والبر، رسمت الأيام على جبينك لوحة الوفاء الذي لا يجارى والصدق الذي لا يبارى، كنت ولا زلت حضني الدافئ ومرتع أحلامي الهانئ، أنت من غمرني عطفها حتى فاض وغطاني حنانها حتى زاد، كم لك يا أماه من شوق يملأ جوانحي، فأنا لا أطيق البعد عنك ولا أتحمل منك فراقا. أماه أنت وصية الرحمن لي بك، وصانا في كتابه ببرك نتقرب إليه ونرجو محبته، أنت جسر نعبر من خلاله إلى الجنان والخلد فيها للهناء الذي يكتسيه البار بك، فيا لعظم الأجر الذي يحظى به الساعي في خدمتك. أماه كيف ينسى فضلك من كنت له حرزا آمنا وحجرا هانئا، كيف ينسى فضلك من حملتيه على كتفيك مستقفة ثقيلة وأملك أمله، كيف ينسى فضلك من سهرت لتشتري بسهرك نومه وهجعته،
وشقيت لتنالي بذاك سعادته وراحته، وبكيت لتبصري ضحكته وابتسامته. أي نكران للجميل أشد من نكران جميلك، وأي قسوة هي أقسى من قسوة من باع حبك ليرضي غيرك. أمحروم من أنعم الله عليه بك فلم يرعى لك حقا ولم يحفظ لك ودا. أماه، لو كتبت من العبارات أزكاها، ومن الكلمات أحلاها، ومن الأبيات أجزلها، ما بلغت هامة جودك ولا عبرت صدقا عن عظيم حقك. وكيف أستطيع أن أوفيك وقد قرر الرحمن طاعتك بعبادته والإحسان إليك بطاعته؟ لكن حسبي أن لسانك الذاكر يلهج لي بالدعاء، وهو منك قربة ووفاء، ومني شيء من حقك أرفعه إلى الرحمن طاعة وبرا وتوسلا وذلا. أماه، دعيني ألثم قدميك لأشم عبق الجنان، دعيني أقبل رأسك ويديك لأحظى برضا الرحمن، دعيني أعيش معك أجمل اللحظات يا أعظم إنسان. أماه ماذا يكتب القلم، وهل يعبر عن صدق الوفاء فم؟ أماه شعري كله لغة من المحبة يعلو ثم ينتظم. أيا حبيبة قلبي أنت يا أملي، شتات قلبي إذا ألقاك يلتئم. إذا رأيتك قلبي ينتشي طربا، وإن سمعتك يحلو عندي النغم. فأنت ساحة حب صار يجمعنا، أنت الهناء وأنت الجود والكرم، وأنت مبسمنا الغالي وبهجتنا، وأنت بلسمنا يشفى به السقم. أحبتي في الله، اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. نسألك يا الله يا الله أن تغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم احسن عاقبتهم وأجرهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم من كان منهم حيا فمتعه بالصحة والعافية، اللهم من كان منهم حيا فمتعه بالصحة والعافية، ومن كان منهم ميتا فأنزل على قبره شآبيب الرحمات يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أسأل الله جل في علاه أن يكتب الأجر والثواب لشيخنا المبارك، وأن يجعلنا جميعا من أهل البر، إنه على ذلك قدير. لعل شيخنا وفقه الله يجيب على سؤال ورد إليه، ثم بعد ذلك هناك 5 جوائز قبل ختام المحاضرة. لعل السائل يعني يقابلني بعد المحاضرة أو يأخذ رقمي لكي أتكلم معه في سؤاله. أحبتي، هناك 5 جوائز لأفضل صور البر بينكم، والجوائز ما هي؟ أنا عندنا جوائز كما أخبروني تذاكر سفر إلى مكة إلى جدة. أريد أحبتي الأربع الأولى منها هي لأفضل عنوان للأم في جوالك، أفضل